السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم كما كتشوفوا غنشارك معكم الطاجين ديال الحوت اللي كيجي لذيذ وكيجي زوين بزاف، فكنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا وتقولوا لي شنو كاين. ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات في اللايك ديالكم، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو مع مكونات ديال الوصفه. هنايا في الطنجره غادي ندير اولا في كاسرونه غندير الماء حتى غادي يغلى، غادي ندير الطراف ديال الصنور، غادي نخليه حتى غادي يغلى لمده ديال 3 دقائق. هنا مره غادي نحيد ليه ديك الكشكوشه ديالو اولا ديك الرغوه، وهنا بعد ما داز 3 ديال الدقائق غادي نخليه يتصفى، غادي على ما يبرد واحد شويه. هنا في هذه الاثناء هذه عندي هنا نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، عندي معلقه صغيره ديال السكنجبير، عندي تما خليط ما بين حبه الهيل وبسيبيسه، وعندي الباديانه. هنا عندي شويه ديال القزبور، عندي شويه نص معلقه ديال القرفه، وعندي شويه الملحه. بحكم انا دايره القياس تقريبا شويه غير قليل، يعني ما دايرش داك القياس كثير. هنا كيبقاو المقادير على حسب العدد ديال الافراد. عندي معلقه صغيره هنايا ديال الثومه، من بعد هنا غنزيد معلقه كبيره ديال القزبور، ماشي المعدنوس يعني غير القزبور بوحدو. وهنا غادي نزيد شويه ديال زيت الزيتون. انا كنت نسيت التحميره، ولكن نتوما المهم ديروا التحميره، ولكن غادي نعاود نزيدها. عندي هنا عصير ديال نص حامضه اللي درت، يعني كتافي صحين. انا كما قلت لكم عندي القياس غير قليل. انا غادي نخلط هذاك الخليط. انا هنا من بعد راه غادي نضيف هنايا التحميره، ولكن نتوما ضيفوها هكا مع الاول، ولكن كما كيكون المهم بحال انا اصلا باقي ما درتش فيه الحوت. هنا عندي نص كاس ديال الماء، رقدت فيه شويه ديال الزعفران الحر، يعني الزعفران شعره. المهم هنا غادي ندير دوك الطراف ديال الحوت، غادي نخليهم مرقدين. غترقدوهم واحد المده ديال، يعني هو باش ما طوالت فيه المده كيكون احسن كيتشرب هذيك العطريه. ومره هكا نبداو نقلبوا فيه باش يتشرب العطريه مزيان. هنايا من بعد هنا في كوكوط غادي ندير عندي شويه البصله وشويه ديال الزيت، وعندي 1 كيلو ديال البصله. غادي نحركو مره غادي نحركو واحد شويه حتى غادي تلبس ليا ديك البصله كلها بداك الزيت. هنا غادي نضيف لها واحد شويه الملحه، فغادي نحركها مزيان، ومن بعد غنسد عليها وغادي نخليها طيب. هنا غادي نسد عليها غير واحد شويه، يعني ما غاديش نسد عليها بزاف، لانه بحكم انا بغيتها غير باش دغيا طيح ليا ديك البصله ويدخل فيها شويه ديال الطياب. هنا من بعد ما كما كتشوفوا حليت عليها، غنزيد عليها نفس العطريه اللي درت في داك الحوت، هو اللي غادي ندير في سميتو في البصله. هنا اللي يزيد غنزيد العود ديال القرفه، هو اللي غنزيد. هنا غادي نحركها واحد شويه حتى غادي المهم نحس بها ديك البصله انسجمت ليا مع ديك العطريه مع دوك التوابل ديالها كاملين. المهم هنا من بعد انا كنت درت طاجين تيسخن، وغادي نرد فيه ديك البصله. هنا كما كتشوفوا انا خليت فيه العود ديال القرفه. هنا من بعد غادي نسد عليه، غادي نخليه واحد شويه يطيب. هنا في هذه الاثناء انا درت الزبيب هذا في الماء، من بعد ما غسلته داكشي غنخليه يطرقد في الماء. هنا في هذه الاثناء هذه غادي ندير هنايا من بعد ما البصله شويه دخل فيها الطياب، غادي ندير الحوت. كما كتشوفوا الحوت راه دغيا كيطيب. انا غادي ندير الحوت، غادي نقادو، ومن بعد غادي نهز شويه ديال البصله هكا في الجناب، وغادي نديرها فوق من الحوت كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. هنا غادي ندير عليها غادي داكشي اللي بقى شاط ليا ديال اللقامه كله غادي نخويه فوق منها، يعني داك نص كاس الماء. هنا ما تضيفوش مازال الماء بلا ما تزيدوا الماء، يعني غتكتفيو غير بداك نص كاس. هنا غادي نزيد الزبيب، غادي نحطوها هكا من الفوق صافي. المهم هنا غادي نخليها غادي طيب. مره غادي نحركو واحد شويه غير هكا من التحت، غير باش تدخل داك المرق يدخل هكا شويه من تحت الحوت، اولا هكا مع البصله باش هكا باش ما يتحرقش ليا. هنا من بعد ما طاب غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ما عامراش ديال السنيده، واللي بغى الحلاوه يزيد. انا درتها غير ما عامراش بزاف. انا غادي نحاول ندير شويه المرق هكا من الفوق باش يتلبس هذاك الحوت حتى هو بداك المذاق ديال السكر. انا واللي بغى يدير العسل يديرها. المهم بالنسبه للطاجين كان هذا هو الطاجين ديال اليوم، فكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هنا كما كتشوفوا فالمرقه ديالو خاسره ثقيله كتجي، يعني راه ما بقاش فيها المرق بزاف. وهنايا كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هنا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى لكم التوفيق دائما كالعاده للجميع. ما تنسونيش اخواني اخواتي